عليكم؟ كلشي بخير في امان الله. نتمنى تكونوا كاملين في احسن حال والاحوال. اليوم جيتكم بوصفه اللي مغربيه وكنديروها كاملين في الاعياد في المناسبات. الفقاص اللي ما كيصدقش معنا كاملين، ولكن فاش ما كيصدقش معنا غير في تكرادوا البنات، وانا عارفه. المهم البنات غنحضر معكم اليوم الفقاص بمناسبه الذكرى المولد النبوي. بغيت ندير فقاص وقلت ضروري نشارككم مع خواتاتي اللي هما متتبعات ديالي. اجيو معايا. عندنا 5 البيضات البنات، عندنا كاس ونص ديال السنيده، عندنا كاس ديال الزيت، عندنا كاس لاروب ديال اللوز البنات انا ما رقدتوش في المزهر، ولكن قردتو التقريضه بالموس. هانتوما كتشوفوا قردتو بالموس البنات. انا هكا باش كنصايب الفقاص غير كنقردو بالموس وكيجيني زوين. عندي كاس لاروب ديال الزنجلان، عندي واحد الزافاني، وعندي خماره ديال 7 غرام، وعندي قبيصه ديال الملح والدقيق حسب الخليط، حيت الفقاص ما كنعرف واش قياسو بالضبط. انا غنخلط وانتم معايا. المهم البنات هنا في الطحين عندي كيلو لاروب ديال الطحين، ما كاملش كيلو واقف. هانتوما معايا. انا غنبدا نخلط على بركه الله. بسم الله. 1 2 4. المهم البنات عدت 5 البيضات ديالي. غندير الزافاني، غندير قبيصه ديال الملح، تقريبا شي نص معلقه ديال الملح صغيره، نص معلقه صغيره ديال الملح. غندير كاس ونص ديال سنيده، سكر سنيده، وغندير كاس ديال الزيت. صافي ونخلطوا البنات. خلطوا مزيان حتى يتمازج لينا هاد السكر مع هاد البيض وهاد الفاني والزيت. خلطوا مزيان حتى ما يبقاوش معزولين لينا. نخلطوه مزيان صافي هكا بالدينا حتى يتخلط كلشي وصافي. نديرو اللوز، نديرو الزنجلان، ساهل ماهل البنات. وإلا قربتو اللوز بالموس البنات غيجيكم ساهل، ماشي بالشرط انكم ترقدوه في المزهر. وهادو بالنسبه للناس اللي ما كيعجبهمش اللوغو ديال المزهر. اما الناس اللي كيعجبهم المذاق ديال المزهر في الفقاص يقدروا يديروا ربع ديال الكاس ديال المزهر في كل نص كيلو ديال الطحينه البنات. واللي بغى كثر يدير كاس في كيلو ولا كيلو ونص، حيت كيف ما كنعرفوا الطحين كيكون حسب الخليط. يا اما كنوصلوا الكيلو لاروب، الا كنا غنخدموا نص كيلو كنوصلوا به الكيلو لاروب، والا كنا غنخدموا كيلو راه كنوصلوا حتى الكيلو ونص ديال الطحين في التخلاطه البنات باش كتجمع لينا العجينه. هانتوما معايا. من بعد ما مزجنا هادشي كامل، اللوز، الزنجلان، سنيده، الزيت، الازافاني، غنديروا الخماره البنات ديال 7 غرام. نديروا الخماره ديالنا كلها صافي ونحركو مزيان بهاد الطريقه هادي. صافي البنات دابا غنبدا ندير في الطحين ديالي. كيف ما قلت لكم هنا عندي كيلو لاروب، انا غنبدا في الطحين ديالي. المهم البنات انا غنخلط هاد الطحين كامل، غنبقى نخويه تدريجيا حتى تجمع ليا العجينه ديالي. نجمعو بهاد الطريقه وانا كنجمع.
كنجمعوا فيه. قلت لكم انا دابا هنا تقريبا غنكون وصلت لنص كيلو ديال الطحينه البنات. دابا هنايا غنكون وصلت لنص كيلو كيف ما كتشوفوا هنا، باقي عندي قياس شي رابعه بحال هكا. انا عطيتكم بالتدقيق شحال كان عندي، كيلو لارو 500 غرام ورابعه. باقي خاصها شويه الطحين. نمشيو معاه غير بشويه تجمعوه. نصوص يدينا هنا. اذا البنات بارك عليه، هذا هو الجهد، هذا هو قياسه. صافي البنات ما بقيتش غنزيد الطحين، بقى لي على كيلو لارو تقريبا شي نص كاس صغير ديال الطحين. نجمعها البنات وانتما معايا. المهم البنات هانتوما كتشوفوا ما بغيتش البنات نشدكم معايا، تجمعت العجينه ديالي من القصريه كامله مزيان، نجمعها نقادها. صافي البنات بقيتها بحال هكا كيف ما كتشوفوا البنات. شحال شاط ليا؟ راه قلت لكم تقريبا شي نص كاس ديال الطحين. صافي غنبدا نقطع. شوفوا بسم الله. غيجيو لنا البنات 4 الباكيطات، ندورو مزيان. قد ما دورناها البنات حربلناها بيدينا بحال هكا غتجينا الباكيطه مقاده. صافي نمشيو معاها بحال هكا تندوروهم كاملين. وغناخدو صفر د البيض، صفر ديال 2 بيضات البنات، وغنديرو معاه يا اما معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، اولا نديرو معاه معلقه ونص ديال الكاكاو، شوكولا كاكاو. انا البنات غندير شوكولا د الكاكاو، انا كيعجبني النكهه ديال الكاكاو احسن من القهوه. المهم هكا حربلناهم كاملين البنات هكا. صافي غيجيونا 4 الباكيطات البنات. وهاد القوامه البنات اللي بغى يضاعفو كثر يضاعفو كثر على بركه الله. هاهي الباكيطه الاولى، هاهي الثانيه، انا كنزرب معكم البنات باش ما نطولش عليكم في الفيديو، باش يجيكم الفيديو قصير شويه. غير كنضربوها بحال هكا البنات شي ضريبات خفاف صافي نحطوها. نحطو الباكيطه ديالنا هكا. صافي نكملوا بهاد الطريقه هادي. بقاو ليا 2 هنايا. صافي وناخذ صفر د البيض وانتم معايا. المهم البنات، من بعد ما حطيت الباكيط ديالي في اللاطه، انا حركت هنا 2 صفر د البيض مع كاكاو، معلقه ونص ديال الكاكاو البنات. صافي وغنبدا ندهن بهاد الطريقه. صافي ندهنو عادي بحال اللي كندهنو القهوه ديال قهوه سريع الذوبان. صافي ندهنو الكاكاو والبيض. وانا زدت فيها البنات حيت الكاكاو كيعقد صفر د البيض، ما كيخليش مطلوق. انا زدت شي 2 معالق ديال الحليب غير باش ما ننساهاش البنات، ما نكونش غشيتكم. انا زدت تقريبا 2 معالق ديال الحليب. صافي وغنكملها بهذه الطريقه هذه. هذاكشي علاش كيبان لكم خفيف، باش يتطلق ليا داك الكاكاو مع الصفر د البيض. وكيف ما كنعرفوا بان الحليب تا هو راه كيهشش العجينه، كيهششها بزاف. انا الفكره ديالي ماشي باش يهشش ليا العجينه،
ولكن غير باش يطلق ليا داك الكاكاو، حيت بان ليا ملي خلطتوها البنات بان ليا عقاد صفر البيض مع الكاكاو، عقاد ليا بزاف صافي. وانا نزيد فيه 2 معالق ديال الحليب. الحليب ما عنده فاش يضر، ما عنده فاش يخسر حتى حاجه عادي. هذا هو الفقاس ديالنا البنات. من غيخرج غنفزقوا واحد التويب ولا فوطه ولا اللي عندنا ونحطوه فوقها وهو باقي سخون، ونخليه واحد 2 سوايع. ماشي بالشرط انه يبات البنات، ماشي بالشرط انه يبات البنات، القافيه موزونه. المهم البنات غادي نخليو غير 2 سوايع صافي نقطعوه، وغيتقطع لينا ان شاء الله ساهل ماهل، ونحمروه على خاطرنا. حنا كملناه. انا راه غير البيرسو ديالي البنات درت ليا التشراب صافي. ناخذ واحد الفورشيط صافي ونجرو فورشيط كيردون اللي جاكم ساهل في يديكم ديروه. ايوا البنات كيجي زوين صراحه، الله كيجي زوين. نتوما كتشوفوا معايا الفورشيط كتجي ساهله البنات. كاين اللي كيبغي يشرط بالكيردون باش كيجيو دوك الشريطات رقاقين، كل واحد داكشي اللي مشات ليه مع يدو يديرو. واللي ما متوفرش عنده اللوز وبغى يدير الفقاس يديرو بلا لوز. الفقاس البنات راه ماشي ضروري خصو اللوز، اللي ضروري فيه صراحه البنات اللي ضروري فيه هو الزنجلان، هو كيبننو الزنجلان صراحه الله. اللوز متوفر نديروه، ما متوفرش ما نديروش، ماشي ملزوم علينا. كاين اللي كيزيد فيه النافع اليانسون. المهم الفقاس هو اسهل حلوه ديال الدوازات يا البنات كتخدم بالقوام اللي عندنا في الدار. الفقاس راه ساهل البنات، غير التقطاع ديالو اللي بعض البنات كيجيهم صعيب، ولكن هو راه ماشي صعيب. التقطاع ديالو البنات غير فوطه نسردوها ونحطوها عليه وهو سخون، ما نخليوش حتى يبرد، غير يخرج من الفران نديروا ليه الفوطه. ها نتوما كتشوفوا الزواق ديالو البنات، ويلي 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 الزواق زوين. ها نتوما زواقه البنات بالفورشيط. المهم البنات خليكم معايا، غندخل الفقاس ديالي يطيب على درجه الحراره 180 درجه غير لتحت شعل عليه، نخرجو نعصر الفوطه نديرها عليه ونرجع معكم البنات. من بعد ما خرجت الفقاس ديالي ها هو البنات كي كتشوفوا، ها هو ما محمحم عادي، التحمر ديالو عادي. الفوطه البنات ها هي عندي راه معصوره البنات، معصوره ما تكونش سارده بزاف البنات، تكون غير فزقوها وعصروها مزيان تكون بارده صافي، وتحط عليه هكا صافي ونخليوها عليها البنات واحد 2 سوايع ونرجعوا نقطعوا. خليكم معايا حتى نبغي نقطع. المهم البنات حيدنا الفوطه ديالنا هما باردين وشويه مكيين، غنبداو نقطعوا فيه على بركه الله. دابا انا قطعت 2 مرصوات البنات بديت فيهم وعاد حليت معكم لا فيديو باش تشوفوا الطريقه ديالي كيفاش غادي نقطع الفقاس ديالي. اول حاجه البنات غادي نشدو فحال هكا، غادي نحاول نشد هذا المورصو. تقطع البنات الفقاس هو اللي صعيب شويه، غادي نحاول نشد هذا المورصو اللي غادي نقطع ونحط صبعي هنا باش نتحكم في المورصو ونخشي الموس ما بين يديا. وردوا بالكم على اليديدات. ها نتوما البنات بهذه الطريقه نتوما كتقطعوا وانتوما كتشدوا في المورصو اللي كتقطعوا فيه. ها هما البنات بهذه الطريقه على بركه الله البنات. بنفس الطريقه ها هما 2 صباع اللي تحطوا هنا ونمسكي في الباكيط ديالي باش نتحكم في المورصو اللي هنا ما يتشتتش ليا. قد ما تحكمنا فيه راه ما يتشتتش، ونشوفوا القياس اللي بغينا. انا غادا معاكم وحاولوا الناس بشويه تمشيو معاه غير بشويه. الفقاس ما كيبغيش البنات الزربه. ها نتوما بنفس الطريقه 2 صبعان هنا نتحكم
ونحل هانتوما بحال هكا البنات نتحك، حيت انا البنات راه مخليهاش يبات، راه غير جوج سوايع وكتقطعوا، كديروا يديكم هنا وجوج صباع هنا وكتكيو هنا، كتخشيو الموس ما بين هادوك جوج صباعات. غير بشويه عليه صافي وتحطوا. ها هي البنات. ديالي كملت الطاوله الاولى، غادي نخشيها في الفران ونكمل هاد الباكيطات اللي بقاو ليا ونخليكم مع النتيجه النهائيه. شكرا لكم بزاف وقبلوا عليا، بقاو معايا. المهم الغزالات ديالي النتيجه النهائيه ديال الفقاس ديالي هي هذه. كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، واللي كنتمنى اكثر هو انكم تجربوا الطريقه ديالي وتعجبكم بحول الله تعالى، وتخليوا لي شي تعليق خارج من القلب ديالكم سلبي او لا ايجابي، انا قابله عليه على الراس والعين. وإلا عندكم شي نصيحه فيدوني بها، جزاكم الله كل خير. شكرا لكم بزاف. اجي تشوفوا النتيجه النهائيه اللي قطعت الفقاس ديالي من بعد غير جوج سوايع، من بعد ما حطيت عليه ديك الفوطه اللي سارده ومعصوره صافي وقطعته كيف ما كتشوفوا. راه شفتوا معايا الطريقه اللي كنقطعوا بها، ما كيضيعش ليا، كيبقى الباكيط ديالي كنقطعو كامل الحمد لله كينجح ليا كامل. شكرا على المتابعه ديالكم، شكرا لكم بزاف، كنبغيكم بزاف وممتنه لكم. شكرا وبسلامه عليكم.